السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا في قناتي أم حبيبة متنوعة. اليوم نهار جديد، فيديو جديد غيعجب لكم إن شاء الله. lunch box للأطفال للمدرسة، أكل صحي 100%، كيوجد بسرعة. تخليكم تكتشفوا معايا الفيديو. أول حاجة الدجاج مشوي بطريقة صحية بدون زيت وحشوة رائعة واقتصادية. غنخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف، اللي بغات تدخل ليه تشوف الطريقة، راها رائعة وجربوها بزاف ديال الناس وعجبات ليهم. تاني حاجة الدلجان أو بوتلجان مشوي وصحي بدون زيت بدون قليل، كذلك كيجي بنين بزاف بزاف. غنخليكم رابط الفيديو ديالو في صندوق الوصف، غيعجب لكم ان شاء الله. زائد بطاطا مشوية بدون زيت ايضا، كل شيء هنايا اكل صحي ومشوي. غنخلي لكم فيديو في صندوق الوصف، دخلوا شوفوه اكيد. وكيبقى ال dessert ولا salade اختيارية. كنتمنى يعجب لكم هذا الفيديو، ديروا له partage مع العائلة والحباب باش تعوم الفائدة ان شاء الله. وإلا عجبكم بحال هذا les vidéos خليوا لي التعليق وغنبارطاجي معكم ان شاء الله من A حتى ل Z. نخليكم مع الفيديو حتى الفيديو القادم. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة، الى الملتقى ان شاء الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، كلمة عظيمة. كاس من العسل.